يا حي زوار ابو السجاد حياهم، من الدوايا رحب لعد ملفاهم. يا حي زوار ابو السجاد حياهم، من الدوايا رحب لعد ملفاهم. بيهم كيف الديوان وبهوسة تلقاهم، هالعان حسين وكافل زينب، هالعان حسين وكافل زينب، يقلط مرعز فوق الراس العان حسين وكافل زينب. اقول المثل هيك علاقة نستعز بيها. الله يحفظك والنعم منك خالي. الله يحفظك والنعم. المثل هيك علاقة نستعز بيها، ووارد غبشتايا البخت غاطيها. الله يسلمك. ووارد غبشتايا البخت غاطيها، هذا تصعب بديوان يمة هون. نعم منك. هذا بتصعب بديوان يمة هون، ومن يطرح حكاية ما يثنيها. هذا تصعب بديوان يمة هون، ومن يطرح حكاية ما يثنيها. هالعودة كفاية البين.